السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المشاهدين الكرام، مرحبا بكم أينما كنتم داخل الوطن أو خارج الوطن، وتحياتي للجميع الإخوان وتبارك الله عليكم. شكرا على الدعم ديالكم. اليوم الإخوان جينا الأربعاء ديال مراكش السويهله، الاربعة ديال السويهله. تاريخ اليوم الاخوان 7 في شهر 5 2025. جينا نصوروا لكم هاد الخيورات ديال سيدي ربي. اليوم عند خونا الفروج، تبارك الله راه معروف بالمليح، وتحياتي ليه. عندو الكليات ديالو تيبيع لهم وجهه احمر، حاجة نقية وزينه، والضمن هو سيدي ربي تبارك الله. نسولوا على الثمن ديال هاد البقره، نشوفوا واش عندها العجل ولا عجله، وتبارك الله. السلام عليكم سي رشيد، كي داير؟ بخير هانيه؟ كلشي مزيان؟ وشحال هاد الخير؟ 4 المليون و20. اش دايرة في السين؟ اجموع عندها عجله ولا عجله؟ هي هادي تبارك الله مليحة وناضيه، والله يسخرها اللي بغى يديها يا سيدي ربي. كما تعرفوا الاخوان، الفروج الا جا تسوق الاربعة ولا تسوق الخميس ديال العطاويه تيجيب المليح تبارك الله. كما تنشوفوا هاد الخيورات ديال سيدي ربي، اللهم بارك. هذه هي الساعة ديال خونا الفروج تبارك الله عليه. وهاد الاخرى السي رشيد شحال الثمن ديالها؟ 4 المليون و20. وهذه عجل ولا عجله؟ عجله تبارك الله. هذا هو الفروج الاخوان، كما تنقولوا الفروج معروف بالمليح، معروف الساعة نقية. الا ما كانش نقية الفروج ما كاينش السلعة نقية، ما ديرش قدامك. ما دش قدامي. لا والو. تبارك الله مليح، كاين الحليب تبارك الله، ياك المرضي؟ هو الحليب هي تيضيع. نعم. كاين الحليب بالمعقول. بالمعقول تبارك الله، تبارك الله يا سيدي ربي، يا ربي تسخر هذا الخير هذا اللي بغى يديه تبارك الله. السلعة نقية وزينه. يلا ولدات هذه بانت لي. داكشي راه مليح عمي داكشي. تبارك الله. نجيبك اللي كان عندك راه. اللي عندك راه. اللي عندك راه. تبارك الله. وال garantie. garantie يا سي الفروج تبارك الله. انتم الاخوان كما تشوفوا هاد الخيورات ديال سيدي ربي، هذه هي السلعة ديال الفروج تبارك الله. الله يسخر يا رب تبارك الله. انا تبارك الله. خلينا مليح، مليح. مليح. السهولة كاع راه عطيني الماء ولا كحلف. الماء ولا كحلف. تبارك الله تبارك الله. الماء ولا كحلف عمي. والله يسخر اللي بغى يديها السي الفروج. الله يسخر لك. تبارك الله. انتم الاخوان كما تشوفوا تنصوروا مع الفروج، تنصوروا حاجة مزيانه وحاجه نقية. وتحياتي لي وتحياتي للناس اللي تيجيو تيتسوقوا هاد الاربعة تاع مراكش، والله يسهل على كل واحد يا رب. كاين ودير البقرة وسير بحالك. نعيط ليه نقول لها كاينه بويه، نقول للفروج يقول لك دير البقرة وفلوس. لما قالها لك ما ديزاش. ها هو نعيط له دروك. تبارك الله. ايوا باش كنا انا وياك واحد. سمعتي الفروج اش قال؟ يقول لك عطيني عطيني. وكان عطي لا في الحليب وكل شيء. سير على الله راه تحتك عسير. تبارك الله. عندك هذاك العجل عندك؟ هذيك ولدها. هذه ولدها. هذا عجل، هذا عجل. عجل هذا. هذه هي امو ياك؟ هي مو فرطاسه. فرطاسه. شوف هاد فرطاسه، هذه هي فرطاسه. وهذاك هذاك الابيض تبارك الله. تبارك الله على هذا الخير ديال سيدي ربي. وتحياتي لك الفروج تبارك الله عليك اخويا. عندك هاد الجوجات ولا كاينين الاخرين؟ هذيك والده. هذيك ضارة، هذيك والده. هذه ضارة هذه. والله يسخر لك اخويا، الله يسخر لهم. بالنسبة اللي خاصها شي بقرة الاخوان، اللي خاصها شي بقرة راه كاينه عند الفروج تبارك الله عليه. كي داير اخويا؟ هانيه. الله يسر لكم اخويا تبارك الله عليكم. والله يسر اخويا الفروج تبارك الله عليكم. وتبارك الله الاخوان، هذه الساعة ديال السي عبد الرحيم، الناس ديال العطاويه تحياتي لهم تبارك الله عليهم، معروفين هاد الناس ديال العطاويه تا هما الساعة مزيانه تبارك الله. وسي عبد الرحيم تبارك الله. وسي عبد الرحيم اش داير هادي في السين؟ هذه سداسيه. سداسيه. والده ولا؟ والده عجله. فين هو ولده؟ هو ذاك الابيض. نشوفوه تبارك الله. سداسيه. والثمن سي عبد الرحيم؟ بغينا فيها 740. 740 تبارك الله. طلبوا فيها 700. اللي تطلبوا فيها عندها عجل، هو هذاك اللي مليه تبارك الله. هذا هو ولدها تبارك الله، عندها عجل بيض. تبارك الله. تيقولوا 700، والاخر قال لك 740. تبارك الله تبارك الله. انتم الاخوان، هذا السيد تيجي الاربعاء تيمشي للخميس ديال العطاويه، وتحياتي للناس ديال العطاويه وتبارك الله عليهم، معروفين بالمليح. خيورات ديال سيدي. قول يا سي عبد الرحيم، عندك هاي؟ كاينه هذه. الاخرى هذيك البيضاء راه. بومنياره. هذه هذه. والد عجل. ولد عجل، تبارك الله. اش دايرة في السن؟ جموع، تبارك الله، جموع ولد عجل، ها هو تبارك الله. قيمة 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 قيمة. الله يسخر يا سيدي ربي. هذا هو عجل ديالها تبارك الله. والثمن السي عبد الرحيم في هذه 4 المليون و20. ضارة وعدها. ضارة على ولدها وضارة على ولدها هذه. كي داير اخويا؟ لاباس عليك؟ الله ييسر لكم اخويا. تحياتي للناس ديال العطاويه. جال اخويا، تبارك الله تبارك الله على هاد الخيورات ديال سيدي ربي. والمليح راه ظاهره، والمليح ظاهر على وجهه تبارك الله. الله يسخر. هذه هي البليصه ديال السي عبد الرحيم الاخوان، اللي بغى شي بقرة ولا شي عجل يجي عند السي عبد الرحيم. ها هو، هذا هو السي عبد الرحيم، الله يسخر ليه تبارك الله. هذيك 700. 700 700 عندها عجل، ها هو تبارك الله. والله يسخر لك السي عبد الرحيم. الله يحفظك. تبارك الله عليك. دير لي الكمامة، خلي الحليب حتى العشية ياك. تباعت، الله يسخر. تنديرو تباعت صافي، دا هذاك السيد، الله يسخر لهم. سير اخويا ديها، الله يسخر لك. سير سير سير، هزو هكاك. سير اخويا السي عبد الرحيم، ها هو بغا يديها يكتف عليه، والله يسخر لهم. تيبيعوا مع الناس بالصفا والمعقول، الله يسخر لهم. عندك هذا السي عبد الرحيم وبحالو بحال صاحبنا الفروج، تا هو هيا، ها هو اللي شرا، الله يسخر ليه. يلا سير، الله يسخر السي عبد الرحيم، تبارك الله عليك. تحياتي لك، الله يعاونك، تبارك الله عليك. انتم الاخوان غاديين نسولوا على الاثمنه تبارك الله. السلعة قيه وزينه راه باينة الاخوان. انتم الاخوان كما تشوفوا هذه الخيورات ديال سيدي ربي ديال السي علال تبارك الله، اللهم بارك. سي علال الاخوان تيتسوق الاربعة ديال مراكش ولحد مجاط تبارك الله. والسلام عليكم، كي داير اخويا؟ وشحال هذا الخير؟ 4 المليون و40 تبارك الله. الخير ديال سيدي ربي. اش دايرة السنة هذه؟ بحال يلا فتحات الجموع تبارك الله تبارك الله. والساعة ديال السي علال راه باينة معروفة. 20 يترو في الحليب. فايته 20 يطرو تبارك الله. انتم الاخوان كما تتشوفوا تبارك الله، يلا جايبه الجموع 4 المليون والحليب تبارك الله، اللهم بارك. هذا عجل ولا عجله؟ تبارك الله تبارك الله. دابا يجيب الله شي مرضي الوالدين اللي بغا يديها هو نيت وقيله، الله يسخر ليه. سير اخويا سير اخويا السي علال تبارك الله عليك، خصك تجيب لينا هذا الخير المجاط ثاني. اي ديما تبارك الله. ديما ما كاين، هذا هو مول المليح. ياك اخويا مول المليح باع وراه. هو هذا مول المليح. تبارك الله على السي علال. مول البصمة. مول البصمة اللي معروف بالمليح تبارك الله. هذا عجل بلجيكي ياك؟ بلجيكي هي. تبارك الله. هي. خير اخويا، الله يسخر لك تبارك الله. هذه هي امو كما تشوفوا الاخوان تبارك الله. الحليب راه كاين تبارك الله، اللهم بارك. 4 المليون تبارك الله. قال لك فايته 20 يطرو في الحليب، والله يسخر لهم. تلاقى راه صافي واقيلا بغا يتخلص من عند واقيلا راه دوز على هذاك السيد، الله يسخر لهم. فين هي هذيك؟ تبعت ولا مازال؟ شحال تبعت هذيك؟ ها 760. اش دايرة في السين هاد البيضة هذه تبارك الله كما كتشوفوا الاخوان 760. الله يسخر لهم باش باعوا هذه، الله يسخر لهم، الله يسخر. السلام عليكم، كي داير اسيدي؟ الله يحفظك، الله يسخر لكم اسيدي هذه، الله يسخر عليكم تبارك الله. سير اخويا سير. وهذه دابا راه هو تيحسب الفلوس للسيد، والله يسخر لهم يا سيدي ربي. الساعة ديال السي علال راه معروف، لا اربعة معروف لحد النجار تبارك الله. ها هو خدا الفلوس، الله يسخر لهم، نخليهم. وتبارك الله على كل واحد يا سيدي ربي، تبارك الله عليهم كاع اللي تيبيع المليح، الله يسهل عليه والله يسخر لهم. وتحياتي للجميع وتبارك الله عليكم. وصلنا لهذه هذا الفيديو، الى الفيديو المقبل ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مليح مصطفى.